السلام عليكم، كي دايرين لاباس، كي دايرين مع صحابك كلشي على خير. نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن حال وفي صحه جيده باذن الله تعالى. اليوم جيت نقدم معكم واحد الباناديات او لي سوشون اللي كيجيو ولا اروع، تيجيو زوينين. بالنسبه للعجينه تيجيو منسمين، تيجيو غزلان ما شاء الله. طريقه مبتكره وطريقه زوينه عجبت مواليد الدار. وطريقه يعني خفيفه، سهله، ونتيجه روعه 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 بزاف. يعني صدقوني نتيجته، يعني النتيجة ديال هاد لي سوشون هادو أبهروني، لأن درت العجينة منسمة وعجينتها سهلة ماهلة. بالنسبة للمقادير ديال العجين إن شاء الله كنحتاجو واحد الكاس ديال الحليب، كاس إلا ربع ديال زيت المائدة، مليحة، فلفلة حمراء بغيتو ديروها حارة أولا حلوة. بالنسبة لهاد الفلفلة الحمراء كتعطي واحد اللمعان للعجينة، نتوما غادي تشوفوا كتجي يعني روعة. البزار الأبيض كنشدو هاد الخليط هذا نخلطوه بالفوي. هذه طريقة معتمدة إسبانية كتجي روعة روعة زوينة بزاف. بالنسبة للمهنة ديالي أنا كنخدمو هاد لاباط، كنخدمها ديما ديما ديما، يعني ماشي غير بهاد الصغيورة، كنديرو باناديات الكبار. غير أنايا خديت يعني هذاك الحجم اللي كندير في الخدمة قسمته تقريبا على 10. خديت تقريبا الطحين واحد 4 الكيسان ديال الطحين. بالنسبة للطحين كل بلاد وباش كتمتاز. هاد الطحين هذا غادي ديروا يعني العجين ما يكونش خفيف وما يكونش قاصح. وما غيلصقش لكم اصلا في يديكم لانه معجون بالزيت، ما كيلصقش في اليد بصفه نهائيه. هنا لقيت العجين خفيف يعني بزاف، وزدت واحد شويه وغادي نشدو ونخلطو. كما كتشوفوا راه في ساعه ما كيتخلط لان الزيت كيعاوننا. وصدقوني هاد العجينه هادي راه معتمده، من السما كتجي روعه وكتعطي واحد اللمعان ما شاء الله. انا دهنتها بالبيض، واخا نتوما ما دهنوش بالبيض راه كتجي واحد اللمعان فيها زوين بزاف. صافي كنخلطوها كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. غادي نشدها نحطها في سطح العمل، هاي غنديها ونجيبها. غير غادي نديها ونجيبها ونرجعها ان شاء الله. ماشي عليك خفيفه، ماشي يعني بزاف بزاف. طريقتها زوينه وسهله ونتيجتها روعه صراحه توقع. بالنسبه للحشوه راه اي واحد غادي يتفنن في الحشوه. انا ليسونسيال عندي هي العجين. كيفاش كنديروها حنايا هذه معتمده عندنا في الخدمه راه ما شاء الله. كنديروا الباناديات بزاف بالاخص ديال الطون. يعني كتلقى واحد الاعجاب بزاف ومرغوبه فيها يوميا. كنخرجوا بزاف واحد الكميه اللي هي كبيره عندنا هنا في اسبانيا. صافي كنشدها كنقسمها على جوج، ما يعني ساهله ما واعرش كاع بصفه نهائيه. كنقسم داك العجين على جوج. وكنطلقها بالمدلك كما كتشوفوا. راه ما استعنت لا بالطحين لا بوالو، حيت العجينه معجونه بكاس الا ربع ديال الزيت. بغيتو تخرجوا المقادير كتر، بالنسبه لي انايا درت هذا الاطار ديال الغطاء ديال الحك عندي د الاقامه عندي. ولكن قلبت عليهم ما عرفتش فين كاينين مع رمضان والصيام. قلت انا هذا عجبني يعني حلو. حتى في الباناديه جات يعني جات صغيره ما جاتش كبيره بزاف. انا كتعجبني حاجه تكون متوله وصغيره. كنستمر. نتوما عندكم داك القطاعات ديال البلاستيك اولا ديال الحديد. انا عندي وحده ديال الحديد لقيتها كبيره وتبلاش. غادي ندير هذه. بالنسبه للعجل اللي كيبقى ليا ما كنكوروش، كنقسمو غير كندير له بحال هكا ونحطو. راه كيتخدم بسهوله. شوفوا العجين ما شاء الله عطيه واحد اللمعان، يعني ما شاء الله. هذيك المعلقه ديال الفلفله حمراء عطاتها واحد اللمعان اللي هو زوين وما كتلصقش العجينه. شفتوا باش تعرفوا القوام ديال العجين. كنشدها كنقلبها كلها وكندير من طبيعه الحال مطيشه صلصه. ما تكتروش الحشوه بزاف باش ما تخرجش لكمش الحشوه. شوفوا كما كتشوفوا ثاني تقريبا واحد نص معلقه صغيره اللي كندير، ما كنديرش بزاف. وغادي نشد معلقه ونبسطها شويه. معلقه نيت باش اللي خدمت بها الطون، يعني اللي خلطت بها الطون. والطون بطبيعه الحال صفيته من الزيت وحطيته في زليفه. هو باش غادي ندير. بغيتو ديروا نتوما خضيره غير تشحروها، راه حتى هي كتجي زوينه. وتضيفوا عليها واحد شويه ديال الصنوبر
كتجي ولا اروع. تاني لي زيبينيار او سبيناكاس بالصنوبر حتى هي كتجي ولا اروع، وكديروا معاهم واحد شويه ديال الفخوماج وديروها حشوه كتجي غزاله. درت مطيشه الصلصه، درت الطول، درت فلفله حمراء وخضره مخلطه نقطعها انا صغيور وكنحطها في الثلاجه ديما كتكون عندي. وكندير اوريغانو، كنشري كميه كبيره وكنقطعها ونحطها في الثلاجه فين ما نبغي ندير هاد الشهيوات هادو. ما كنعقش كيجيني كلشي ساهل صافي. كنستمر انا حتى وكندير اوريغانو. بالنسبه لدرجه الحراره ديال الفران ما تكونش عاليه بزاف، لان لو عليتوها غادي تخرج لكم الحشوه. كندير الفرماج ديال البيتزا، بغيتو ديروا نتوما المثلث او المربع او الكريمي تيبقى الاختيار ليكم. وكنشدها وكنجمعها من طبيعه الحال كما كتشوفوا راه هي سهله في الجميع. صافي كنشدها وكنبرك عليها بصبعي بحال هذا الشكل هذا. ومن بعد كنشد واحد الفورشيط اللي كنلحم بها العجينه وكتعطيني واحد المنظر زوين. يعني ليسونسيال انه الفران ما يكونش سخون بزاف، يكون بارد شويه. على درجه الحراره هو كنطيب على 150، لا في الخدمه ولا في الدار، 150 الفوق والتحت. وماذا بكم ما يكونش يعني سخون بزاف، يلاه بدا كيسخن وكتدخلوا الباناديز ديالكم باش كيطيبوا وكيعطيو وما كيطردقوش وما كتخرجش العجين ديالها. شفتوا تبارك الله جات منظمه متيوله ما شاء الله، جات ولا اروع. صافي كنستمر بحال هكا حتى وكنكمل. كنتكها بصبعي من طبيعه الحال باش ما كتخرجش كاع الحشوه، وكنلحمها بالفرشيط ونحطها طيب. يعني كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم. هذه باناديا اسبانيولا يعني ما شاء الله كتجي زوينه. غادي نقدم معكم ان شاء الله بحجم كبير، باناديا مربعه او دائريه كتجي ولا اروع. شوفوا كي كتجي العجينه ديالها كتعطي اللمعان وكتجي زوينه من طبيعه الحال. هنا انا لما بغيتش دهنوها ما دهنوها شيء، ولكن انا باش نحطها في اليوتيوب درت لي غادي ندهنها يعني بالصفر ديال البيض. اما عندي في الدار ديما ملي كنديرها راه ما كندهنهاش، وداك الزيت هو اللي كيعطي هذاك اللمعان ديال كاس لاروب اللي عجننا بها، هو اللي كيخليها دوغي. ولكن انا قلت انا نزيد ندير البيض باش تزيد تعجبكم ان شاء الله. كنستمر بحال هكا حتى وكنكملها. شوفوا ما شاء الله يعني كتجي متيوله ومتيحفه وما كتطردقش معاكم بصفه نهائيه. حتى ديك النقشه ديال الفرشه اللي كنلحموا بها حتى هي بحال كتدخلي فيها النفس من الجناب. صافي تنكمل على هذا الشكل هذا. راه ان شاء الله يكون الفيديو واضح وباين. يعني جربوها راه كتجي زوينه بزاف، يعني كتجي روعه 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 بزاف. كتجي ولا اروع صراحه توقع. جاتني انا بنينه هشيشه خفيفه خاويه من الداخل كما بان لكم في الفيديو في الاول ما شاء الله. وكندهنها بالصفر ديال الابيض. دهنتها بالصفر ديال البيض. بغيتو نتوما ديروا لها شويه جرجلان، ديروا لها الحبه السوداء، ديروا شويه الزعتر اوريغانو، تيبقى الاختيار ديالكم. ملي كديروا فيها الجرجلان كتعطي واحد المنظر اللي هو زوين. صافي كندهنها على هذا الشكل هذا كلها بالصفر ديال البيضه. شوفوا باش تعرفوا اللمعان ديال الباناديه ديالي او لي سوشون. يعني ما كاينش الفرق ما بين المدهونه واللي ما مدهوناش، كلشي عاطي اللمعان وكلشي على لون واحد. كندخلها الطيب كما قلت لكم ما تكونش الفران داير بزاف سخون بزاف. وهذا ان شاء الله هو شكلها النهائي من بعد ما طابت لنا لي سوشون ديالنا او البانادياس. كيجيو حلوين متولين صغيورين، ما كيجوش كبير ماشي زعما صغار بزاف. ولكن انا كنكتفي بالنسبه للطبله كنكتفي هكذا باش كتعطي واحد النضاره اللي هي زوينه. وبغيتو ديروهم تاني مدورين كيجيو مدورين دائريين، بغيتو ديروهم مثلثين على حسب الطابع ديالكم. شوفوا ما شاء الله كنوريكم يعني كي الوجه كي القفا والحشوه ما خرجاتش. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى فيديو قادم.